بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة والكروشيه. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض مفرش كروشيه شكله حلو جدا ورقيق وسهل جدا في شغله. ميزة المفرش هنا إن انت تقدري تكبريه لأي مقاس انت عايزاه بتكرار السطور الأخيرة، وأنا هوضحلك ده في الفيديو بإذن الله. انت ممكن تشتغلي المفرش ككوستر للأطباق، وممكن كمان تشتغلي لحد الجزء ده وتعتبريه كوستر للكوبايات، هيبقى شكله حلو جدا. اما لو حبيتي تكبري المقاس لاي مقاس تعمليه لترابيزه مدوره كبيره، فان شاء الله هتلاقيه سهل جدا وبيخلص كمان معاكي بسرعه. انا هنا اشتغلت المفرش بخيط غزل رقم 16، والخيط ده يعتبر سميك. اشتغلته بإبرة مقاس 3.5 الألمونيوم، طلع طول القطر فيه 31 سنتي، واخد مني 38 جرام من الخيط. انت ممكن تشتغلي المفرش بخيوط سميكة زي خيط مكرمية القطن البيور او خيط الغزل رقم 16. ممكن كمان تشتغلي بأي خيوط رفيعة، بس المقاس هيطلع معاكي أصغر. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ المفرش. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة، ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق برأيك في الشرح. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بنبدأ بعمل دايرة سحرية. بتسيبي حتة خيط كده عشان تقفلي بيها، وبتشتغلي الدايرة السحرية بالطريقة اللي انت متعودة عليها. أنا بشتغل الدايرة السحرية، بعمل عقدة البداية وبدخل أشتغل جواها تحت طرفين الخيط. السطر الأول بدايته بترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4، ودول كده بنعتبرهم عمود بلفتين. بعدهم بتشتغلي سلسلة، دي فرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. تاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي جوه الدايرة السحرية تشتغلي عمود بلفتين، تسحبي اللفة وبتاخدي اللفتين مع بعض على 3 مرات، لفتين لفتين لفتين، كده اشتغلنا عمود بلفتين. بعده سلسلة، تاخدي لفتين على الإبرة وتشتغلي عمود بلفتين، بناخد عدد لفاته على 3 مرات، لفتين لفتين لفتين. بعد العمود أبو لفتين سلسلة، وده اللي بيتكرر معاكي، عمود بلفتين، وبعد العمود بلفتين سلسلة، عمود بلفتين، وبعد العمود أبو لفتين سلسلة. هتكرري كده لحد ما يبقى عندك 16 من العمود بلفتين سلسلة. أول عمود منهم هو ارتفاع ال4 سلاسل وسلسلة، تمام. هتكمليهم كده 16 ونرجع. أنا كده كملتهم 16 من العمود سلسلة. أول عمود منهم هو ارتفاع ال4 سلاسل. هنعد كده عشان نتأكد، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. بعد العمود ال16 اشتغلت السلسلة، تمام. هتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة، 1 2 3، وبتقفلي جوه الرابعة وبيبقى باقي عندك بعدها السلسلة. اسحبي الخيط كده وبتعديه من على اللفة اللي عليها. هنا بقى احنا بنضيق حلقة البداية اللي هي الدايرة السحرية زي ما انت شايفة كده، وبعد كده بإبرة التقفيل بتنزلي كده في اتجاه الأعمدة وتقفلي كويس عشان ما تتفكش منك. تقفلي كويس وتثبتيها كويس كده، وبعدين تقصي الخيط. بعد ما قفلتي السطر كويس الدايرة السحرية وقصيتي الخيط، هنشتغل في السطر التاني. السطر التاني بدايته بترتفع 4 سلاسل، 1 2 3 4، باعتبارهم عمود اشتغلنا على أول عمود، وبتشتغلي بعدهم سلسلتين، يعني اشتغلنا 6 سلاسل، 4 عمود وسلسلتين، فرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. تاخدي لفتين على الإبرة وعلى العمود بتشتغلي عمود بلفتين. بعد العمود سلسلتين، يعني زاد سلسلة عن السطر اللي تحت. تاخدي لفتين على الإبرة وعلى العمود اللي بعده تشتغلي عمود بلفتين. بعد العمود أبو لفتين سلسلتين، 1 2، وده كده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. على كل عمود من ال16 بتشتغلي عمود بلفتين، وبعد العمود أبو لفتين سلسلتين، عمود بلفتين على العمود، وبعد العمود سلسلتين. هتكرري كده عمود على العمود وبعده سلسلتين لحد آخر السطر. آخر السطر التاني بعد ما اشتغلتي آخر سلسلتين بعد العمود ال16 بتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة، 1 2 3 4، بتدخلي كده وتقفلي بمنزلقة، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلتين اللي هما الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده.
السطر التالت بدايته بترتفع سلسلة، والسلسلة دي بنعتبرها غرزة حشو اشتغلناها على العمود. لما هنيجي نقفل فيها في الآخر هتبان معانا غرزة حشو. بعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 غرزة حشو على العمود. تمام. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 غرزة حشو على العمود اللي بعده. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 وغرزة حشو على العمود. هيمشي معاكي السطر كله 5 سلاسل وغرزة حشو على العمود، 1 2 3 4 5 غرزة حشو على العمود، وبتكرري كده وهنيجي نقفل السطر مع بعض. بعد ما كررتي ووصلتي لاخر السطر كله مشى معاكي حشو على العمود وبعده 5 سلاسل. اشتغلنا كده حشو على اخر عمود. اخر السطر بدل ما هتشتغلي 5 سلاسل بتشتغلي سلسلتين وبتاخدي لفة على الابرة، وعلى اول سلسلة اللي قلنا هنقفل فيها وتبان غرزة حشو بتدخلي جواها كده وتشتغلي عمود بلفة. كده برضه يعتبر اشتغلنا 5 سلاسل بس بقينا في نص السلاسل، يعني مش هنحتاج في السطر الجاي نشتغل منزلقات. كده السطر ماشي معاكي حشو 5 سلاسل متكررين 16 مرة. السطر الرابع بدايته بترتفع سلسلة، والسلسلة دي بنعتبرها غرزة حشو اشتغلناها جوه ال5 سلاسل. بعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 تدخلي جوه ال5 سلاسل تشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بتكرر 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 حشو جوه ال5 سلاسل اللي بعدها. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 حشو جوه السلاسل. يعني السطر ده هو نفس السطر التالت، السطر الرابع هو نفس السطر التالت. هتشتغلي كله عبارة عن 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 وحشو جوه ال5 سلاسل. هتكرري كده لحد اخر السطر حشو جوه السلاسل وبعدهم 5 سلاسل. اخر السطر الرابع بعد ما كررتي واشتغلتي غرزة الحشو بتشتغلي هنا برضو نفس قفلة السطر اللي تحت. تشتغلي سلسلتين، 1 2 وتاخدي لفة على الابرة وتدخلي على السلسلة اللي اتفقناها وتشتغلي عمود بلفة، فكده هتبان معانا ان هي غرزة حشو. تمام. السطر كله ماشي معاكي عبارة عن حشو 5 سلاسل متكررين 16 مرة. دلوقتي بقى هنشتغل في السطر الخامس اللي هو بقى هتبان فيه الغرزة. تمام. بداية السطر بترتفع 4 سلاسل، 1 2 3 4 ودول كده يعتبر آخر عمود في الجزء الأخير. تمام. بعد كده هتاخدي لفتين على الإبرة تدخلي جوه ال5 سلاسل تشتغلي عمود بلفتين. بعد العمود أبو لفتين بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4 تاخدي لفتين على الإبرة وهننزل تحت العمود نشتغل 4 أعمدة بلفتين. تمام. بالشكل اللي انت شايفاه ده كده. بتشتغلي أول عمود 2 3 4 يبقى كده ارتفعنا 4 سلاسل واشتغلنا 4 أعمدة بلفتين تحت العمود، فكده يعتبر اشتغلنا 5 أعمدة بلفتين. ده كده الشكل عندك. بعد كده بتاخدي لفتين على الإبرة وتروحي ل5 سلاسل اللي بعدهم، دول كده اللي اشتغلنا عليهم العمود بتسيبهم ونروح على اللي بعدهم. بتكرري بتشتغلي عمود بلفتين وبعد العمود ابو لفتين 4 سلاسل، 1 2 3 4 وتاخدي لفتين على الابرة وتنزلي تحت العمود تشتغلي 4 أعمدة بلفتين، 1 2 3 4. يبقى احنا كده اشتغلنا ارتفاع 4 سلاسل و4 أعمدة بلفتين. تاخدي لفتين على الإبرة وتروحي على ال5 سلاسل اللي بعدهم. تمام. تشتغلي نفس الموضوع كده، عمود بلفتين وترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4
وتشتغلي تحت العمود 4 أعمدة بلفتين. 1 2 3 4. ارتفعنا 4 سلاسل، وتحت العمود اللي اشتغلنا 4 أعمدة بلفتين. زي ما انت شايفة هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. بتروحي على ال5 سلاسل اللي بعدهم تشتغلي عمود بلفتين وترتفعي 4 سلاسل، وتحت العمود تشتغلي 4 أعمدة بلفتين. بتكرري كده لحد آخر السطر، وهنيجي نقفل السطر بقى مع بعض عشان قفلته هتبقى مختلفة. ده كده هيبقى الشكل عندك بعد ما كررتي ووصلتي لاخر السطر. ودلوقتي هنشتغل الجزء الاخير. تمام، هتاخدي لفتين على الابره، وعلى العمود اللي هو بلفه اللي كنا اشتغلنا سلسلتين عمود بتدخلي كده تشتغلي العمود ابو لفتين. بعد العمود بلفتين بترتفعي ال4 سلاسل وتاخدي لفتين على الابره. واحنا هنا كنا شغالين يعتبر رباع عمود اللي هو ارتفاع ال4 سلاسل، فهندخل نشتغل 3 أعمدة بس. هتنزلي تحت العمود تشتغلي عمود 2 3، والرابع هو ارتفاع ال4 سلاسل، فهتدخلي كده على رابع سلسلة وتقفلي المنزلقة، وكده بينه كده كأنهم ال4 أعمدة. تمام، ده كده شكل السطر عندك. احنا كده هنبدأ نكرر بس بشكل مختلف، وبداية التكرار اللي هنبدأها دلوقتي هي اللي لو حبيتي تكبري المفرش هتكرري من أول السطر اللي هنشتغله مع بعض. تمام، السطر السادس وده هيبقى بداية التكرار معاكي. تمام، احنا هنا عندنا 4 سلاسل، هندخل على ال4 سلاسل على كل سلسلة نشتغل منزلقة كده. المنزلقة على أول سلسلة، على التانية، على التالتة، على الرابعة. وصلنا كده لربع سلسلة، يعني هنشتغل على ربع سلسلة. تمام، هنشتغل على ربع سلسلة دي غرزة حشو. لما هتيجي تكرري بقى التكرار عندك هيبدأ من أول ما اشتغلنا كده. تمام، لما تخلصي بقى وتكرري وصلتي للسطر ده بتدخلي منزلقات لحد ربع سلسلة وترتفعي سلسلة باعتبارها غرزة حشو، يعني كده يعتبر على ربع سلسلة اشتغلنا غرزة حشو. بعدها بتشتغلي 8 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8. الجزء اللي بعده بتروحي عليه كده وتدخلي على ربع سلسلة تشتغلي غرزة حشو 8 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8. على ربع سلسلة بتشتغلي غرزة حشو. تمام، لو انت عندك الخيط سميك ولقيتي ان ال8 سلاسل دول هيكشكشوا معاكي، تمام، ممكن تشتغلي 7 بس. وبرضه وانت بتكرري لو لقيتي هيكشكش معاكي هيموج معاكي ممكن تشتغلي اقل من ال8 سلاسل، ولو لقيتيه هيكشكش ممكن تشتغلي 9. تمام، يعني ظبطيها بقى في التكرار، بتظبطي عدد السلاسل بحيث ان هو لا يكشكش منك ولا يتقوس. هتشتغلي بعد كده 8 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8. على ربع سلسلة اللي هي الأخيرة فوق بتشتغلي غرزة حشو، وهو ده اللي هيكرر معاكي لحد آخر السطر. بتشتغلي 8 سلاسل وعلى ربع سلسلة بتشتغلي غرزة حشو. هتكرري كده لحد آخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لحد آخر السطر اشتغلتي 8 سلاسل وغرزة حشو على ربع سلسلة. آخر 8 سلاسل بدل ما تشتغلي 8 سلاسل هتشتغلي 3 سلاسل بس، 1 2 3، وتاخدي لفتين على الإبرة وبتدخلي جوه أول سلسلة تشتغلي عمود بلفتين كده هتديكي شكل ال8 سلاسل. تمام، يبقى احنا كده ال8 سلاسل حشو اتكرروا معانا في السطر 16 مرة. تمام، تبدأ من السطر اللي جاي الجزء هيكرر معانا 32 مرة، يعني هيزيد الضعف. هترتفعي سلسلة وبعدها بتشتغلي 5 سلاسل. السلسلة دي غرزة حشو اشتغلناها جوه ال8 سلاسل. بعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. على غرزة الحشو بتشتغلي غرزة حشو
تمام. يبقى احنا كده جوه ال8 سلاسل اشتغلنا غرزة حشو اللي هي ارتفاع سلسلة، بعدها 5 سلاسل غرزة حشو فوق غرزة الحشو. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 غرزة حشو جوه ال8 سلاسل. 1 2 3 4 5 غرزة حشو على غرزة الحشو. كده هيزيد بقى معانا عدد الغرز الضعف، تمام، عشان احنا بنشتغل جوه ال8 سلاسل وعلى غرزة الحشو. بتكرري كده لحد اخر السطر. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 غرزة حشو جوه ال8 سلاسل كده. 1 2 3 4 5 غرزة حشو على غرزة الحشو. هتكرري كده لحد اخر السطر، واخر السطر هنيجي نقفل السطر مع بعض. اخر السطر السابع بعد ما كررتي 5 سلاسل حشو جوه السلاسل، 5 سلاسل حشو على غرزة الحشو، اخر حاجة اشتغلتيها غرزة الحشو اللي فوق غرزة الحشو. هنا هنقفل السطر زي تحت كده، هتشتغلي سلسلتين وتاخدي لفة على الابرة وبتدخلي على اول سلسلة نقفل فيها كده بعمود بلفة، فهتبان معانا ان هي غرزة حشو. كده ال5 سلاسل حشو اتكرروا معانا 32 مرة، يعني زادوا الضعف، تمام. لما بتيجي بقى تكرري لو حبيتي تكبري في المفرش فده بيبقى تاني سطر معاكي في التكرار، تمام. تالت سطر في التكرار هنرتفع سلسلة باعتبارها غرزة حشو، ولما نيجي في اخر السطر نقفل فيها تبان غرزة حشو، تمام. بعدها 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 ندخل جوه ال5 سلاسل نشتغل غرزة حشو. يبقى كده يعتبر اشتغلنا حشو 7 سلاسل. 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 كده اشتغلنا حشو 7 سلاسل حشو بعدهم 7 سلاسل. جوه ال5 سلاسل بتشتغلي غرزة حشو، وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 حشو جوه ال5 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 حشو جوه ال5 سلاسل. يبقى الحشو هنا جوه السلاسل، تمام. هيفضلوا بقى ال7 سلاسل حشو دول بيتكرروا معاكي زي تحت كده 32 مرة. هتكرري كده 7 سلاسل حشو جوه ال5 سلاسل لحد اخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر ده شكل السطر عندك، عدد السلاسل زاد الضعف، تمام، عشان لما تيجي تكرري تبقي عارفه ان في السطر الثالث من التكرار عندنا اول سطر اللي هو 8 سلاسل حشو، تاني سطر 5 سلاسل حشو زادوا الضعف، تالت سطر 7 سلاسل حشو، ال7 سلاسل حشو بيبقوا زادوا الضعف برضه، تمام. اخر السطر بدل ما تشتغلي 7 سلاسل بتشتغلي 3 سلاسل وتشتغلي عمود بلفتين على على السلسله. تدخلي جوه السلسله كده، احنا هنا كنا اشتغلنا في الاول ارتفاع سلسله وبعدين 7 سلاسل، تشتغلي عمود بلفتين. السطر التاسع وده اخر سطر معانا في المفرش، وهيبقى نفس السطر ده كده، تمام، بنفس الشكل. فاول حاجه هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4 ودول بنعتبرهم اخر عمود في الجزء، وهنيجي نقفل في السطر في الاخر مع بعض. تاخدي لفتين على الابره وتتنقلي جوه السلاسل اللي هما 7 سلاسل اللي بعدهم، تشتغلي عمود بلفتين. 4 سلاسل، 1 2 3 4 وتاخدي لفتين على الابره وتنزلي كده تحت العمود تشتغلي 4 اعمده بلفتين. 1 2 3 4 كده اشتغلنا 4 سلاسل وبعدين 4 أعمدة بلفتين تحت العمود. تاخدي لفتين على الإبرة وتروحي جوه ال7 سلاسل اللي بعدهم تشتغلي عمود بلفتين. 4 سلاسل، 1 2 3 4 تحت العمود بتشتغلي 4 أعمدة بلفتين. 1 2 3 4
عمود بلفتين جوه السلاسل اللي بعدهم، ترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وتشتغلي 4 أعمدة بلفتين تحت العمود، 1 2 3 4. وهنا هيبقى عندنا الجزء ده اللي هو 4 سلاسل ارتفاع وبعدين 4 أعمدة هيتكرروا 32 مرة. بتكرري عمود بلفتين جوه السلاسل، تاخدي بالك كده ان انت اتنقلتي للسلاسل اللي بعدها، تمام، عشان هنا بتبقى باينه برضو ان انت ممكن تدخلي جواها، تاخدي بالك كده ان احنا خلاص اشتغلنا جوه السلاسل دي. بعد العمود بلفتين 4 سلاسل، وتشتغلي 4 أعمدة بلفتين، 1 2 3 4. هتكرري بنفس الطريقة كده لحد آخر السطر، وهنيجي نقفل السطر مع بعض. وده كده لما هتيجي تكرري هيبقى آخر سطر معاكي في التكرار، يعني نهاية المفرش. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر، آخر السطر هنشتغل آخر جزء. آخر جزء بتشتغليه بإنك بتاخدي لفتين على الإبرة، وعلى العمود بتشتغلي عمود بلفتين، تمام. احنا ده كده ربع عمود معانا. هترتفعي 4 سلاسل باعتبارهم عمود بلفتين، وتشتغلي 3 أعمدة بس زي ما اشتغلنا تحت، 1 2 3. والعمود الرابع هو ال4 سلاسل، فهتدخلي كده على ربع سلسلة اللي هي الأخيرة فوق، وتقفلي بمنزلقة، بيبانوا كده كأنهم 4 أعمدة، تمام. كده احنا خلاص خلصنا المفرش. طبعا لما عرفتي خلاص ال4 سطور اللي هتكرريهم، لو حبيتي تكبري عن كده، بعد كده بقى بتاخدي لفة على الإبرة وبتسحبي الخيط وبتقصيه، وبتسيبي حتة خيط صغيرة كده عشان نقفل بيها. بعد كده بتثبتي اللفة لتحت عشان تبقى في سوى السطر، تمام، وبتركبي الخيط في إبرة التقفيل. كده ركبتي الخيط في إبرة التقفيل، بتعدلي الشغل قدامك، بتتنيه كده، تمام، وبتنزلي تقفلي تحت ال4 أعمدة. تدخلي كده تحت ال4 أعمدة، تمام. وبعد كده بترجعي تاني، بس بتسيبي كده لفة وبتدخلي على اللي بعدها عشان تبقي كده متظبطة معاكي، تبقى مقفولة مظبوط، تمام. وتعيدي تاني كده، وكده يبقى تقفل معاكي وان شاء الله مش هيفك ابدا، تمام. وده كده الوش اهو. بعد كده بقى بتقصي الخيط. ده كده بيبقى شكل المفرش معاكي، زي ما انت شايفه شكله حلو جدا ومظبوط جدا جدا. لو حبيتي بقى المفرش لقيتيه كده محتاج يتكوى، فبتكويه على ظهر الشغل، تقلبي الشغل كده وتحطي حته قماشه وتكوي عليها كويس، هيتفرد معاكي ويدي شكل جميل. انا بكده خلصت معاكي فيديو المفرش، اتمنى الشرح كان واضح ليكي. ان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.